لأن ليعلم الجميع ونحن اليوم في رحاب مجلس نواب الشعب أن سيادتنا الوطنية ومشاكلنا الداخلية تحل داخليا من طرف المؤسسات الرسمية، وأن العقلية الاستعمارية التي لا زال يؤمن بها بعض الأطراف في الدول الأجنبية والذين لم يتحرروا إلى حد الآن من عقليتهم الاستعمارية، نقول لهم أن ذلك العهد قد ولى وانقضى بصورة نهائية، وأن تونس هذا الوطن العزيز على كل التونسيات والتونسيين حرة ونالت استقلالها بفضل من جاهدوا في سبيل ذلك، ونمارس سيادتنا كاملة ولا نسمح لأي طرف من الأطراف بالتدخل في شؤوننا الداخلية. ونحن نؤمن حسب ما نصت عليه أحكام الدستور والاتفاقات التي صادقنا عليها، نؤمن بأن الفرد في تونس له اعتباره وله كرامته ولا يحاسب إلا طبق الإجراءات القانونية المكفولة من طرف المحاكم. ولذلك نقول لهؤلاء: إذا كنتم تريدون التعامل على أساس الاحترام المتبادل فأهلا وسهلا، وإن أردتم النظر إلينا من نظرة فوقية فنقول لهم أن ذلك العهد كما أسلفت الإشارة إليه قد ولى وانقضى. وبذلك نحن اليوم نمارس الوظائف التشريعية والتنفيذية والقضائية بكل استقلالية، والفرد محترم، والحريات الشخصية والحريات العامة محترمة، وحق التظاهر وحق الاحتجاج وحق إبداء الرأي المعارض هو محترم ومكفول دستوريا، وحرية الإعلام وحرية الصحافة مكفولة، وما عليهم إلا الاطلاع على ما يجب